حلو. اليوم ال tip تبعنا عن ال information، قديش لازم تكون واضحة وصحيحه على ال CV. وقت بنكتب ال information دائما ال dates لازم تكون very accurate، ال position كمان صحيح وواضح، واذا ترقينا باي شركة لازم نذكر ال two positions اللي بلشنا فيه واللي انتهينا فيه. Thank you.